السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في سلسلة شرح طريقة العمل على برنامج مداد المحاسبي. في هذا الفيديو سنتعرف على طريقة الجرد في برنامج مداد. نفتح مستودعات ثم الجرد ثم قائمة الجرد. نختار تاريخ الجرد وليكن تاريخ اليوم. ثم نؤشر على هذا الاختيار ونضغط معاينة أو طباعة لكي تظهر لنا قائمة الجرد بهذا الشكل. نقوم بطباعتها بالتنسيق الذي نريده سواء كملف إكسل أو PDF. مهم جدا أن نأخذ في الاعتبار أن تاريخ الجرد هو الذي سيستمر معنا في كل الشاشات التي سنختارها لإتمام عملية الجرد، ثم نضغط خروج. نفتح مستودعات ثم الجرد. بعدما قمنا بعملية طباعة الجرد وقمنا بجرد فعلي في المخزن وأخذنا الأرصدة الفعلية للجرد، نأتي مرة أخرى ونفتح الجرد ثم ندخل البيانات الفعلية التي وجدناها على أرض الواقع. مثلما قلنا ونوهنا سابقا أن تاريخ الجرد يجب أن يكون مطابقا لقائمة الجرد. نضغط زر الإدخال ثم عرض ونبدأ بإدخال الكميات التي كانت موجودة لدينا على أرض الواقع. نعود مرة أخرى لنتأكد بدون أرصدة. ونسجل حليب 500، شاي 300، بسكويت 450، ونضغط حفظ ثم خروج. مرة أخرى نذهب لمستودعات ثم جرد. نستعرض تقرير العجز والزيادة بنفس التاريخ، مهم جدا هذا الأمر، ثم نضغط معاينة. هذه كانت الكميات المسجلة في البرنامج، وهذه كانت الكميات الفعلية التي أدخلناها يدويا، وهذه هي الفروق التي سيتم عمل التقرير أو سند التسوية بها. نفتح مرة أخرى مستودعات، جرد ثم تسوية العجز أو الزيادة. نتأكد أيضا من تاريخ الجرد. عندما نضغط على تسوية العجز والزيادة سيقوم البرنامج بشكل تلقائي بعمل سند تسوية يظهر فيه تسوية لكل الأصناف التي وجد فيها عجزا أو زيادة داخل المخزن. نضغط تسوية العجز أو الزيادة ليظهر لنا سند تسوية المخزون بهذا الشكل. لدينا 3 أصناف، منهم صنفين أحدهم كان فيه عجزا والآخر فيه زيادة بهذا الشكل، ونضغط اعتماد. ملاحظة هامة: إذا أردنا أن نجعل هذا السند يحتسب أو يظهر في الحسابات لدينا لكي يؤثر في المخزون، إذا كنا نعمل بنظام الجرد المستمر فيجب أن نضيف هنا رقم الحساب المقابل للمخزون، سواء كان هذا الرقم سيكون مصروفات أو على حساب أمين المستودع، وذلك بحسب قرار الإدارة المالية.
لكن بحالة أننا نعمل بنظام الجرد الدوري، فليس من الضروري أن نضع هنا أي رقم حساب.